السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعيني مهتمين بمنهج ماث تانية ابتدائي ترم تاني. كل سنة وانتوا طيبين، وزي ما وعدت حضراتكم هكمل معاكم المنهج. خلاص قربنا. النهاردة الفيديو lesson 114 and lesson 115. لو انتوا بتشوفوا الفيديو لأول مرة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس بالضغط عليه واختيار الكل علشان توصلكوا إشعارات بجميع الدروس والفيديوهات اللي بتنزل على القناة. بفكركم كمان ان انا دايما بحط لكم رابط الدرس السابق ورابط الدرس التالي وكمان رابط قائمة التشغيل في صندوق الوصف في الديسكريبشن اسفل الفيديو. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نشوف lesson 114 بيتكلم عن ايه. Lesson 114. Our key vocabulary today: array, column, equal addend, row. array معناها المصفوفة، column يعني عمود، equal addend يعني أعداد مضافة متساوية، row اللي هي الصف. Look at this picture. This is the cartoon of egg. دي كرتونة egg يعني كرتونة بيض، عارفينها كلنا، ولما بنيجي نشتري من الماركت بنلاقي ان البيض مرصوص فيها في هيئة صفوف وأعمدة. Mathematics call these arrays. We can name the array by looking at how many rows and how many columns array has. Let's look at the image of the carton of egg. How many rows does this egg carton have? هنبدأ نبص على الصورة وبسألكوا يا ترى في كام رو موجود قدامكم في الصورة دي؟ في كام صف؟ Excellent. 2 rows. 2 rows يعني موجود عندي صفين اهو. طيب each row 1 2 3 4 5. Each row has 5 eggs. يبقى we have 2 rows and 5 columns. عندنا صفين وخمس أعمدة. We call this a 2 by 5 array يعني مصفوفة 2 في 5. بنسميها ازاي في الماث؟ بنقول عليها 2 by 5 array. 2 by 5 array يعني مصفوفة 2 في 5. ليه قلت عليها 2 في 5؟ 2 اللي هي صفين والخمسة اللي هم 5 أعمدة. 2 by 5 array because it has 2 rows and 5 columns. We can also write addition sentence for array. Does anyone remember what is special about addition sentence for array? Raise your hand to answer. طبعا الكلام ده بيقوله teacher inside class، يعني الجزء اللي في النص ده، ده حوار التيتشر مع الستودنتس inside class. بيبدأ التيتشر يقول للولاد وطبعا هتقولوا لي مفيش مدرسة دلوقتي والولاد قاعدين في البيت والفيروس والظروف اللي احنا فيها، انا عارفة، لكن الفيديوز دي بتفضل موجودة كمرجع. السنين الجاية ان شاء الله ربنا يزيح الغمة ويبقى في دراسة ومدرسة ويبقى في ناس محتاجة الفيديوز دي عشان بتجهز لللسنز بتاعتها. فالتيتشرز اللي بيسمعوها بيبقوا عارفين بالظبط الوارمينج اب لللسن ده ماشي ازاي ويبداوا يقولوا العبارات ازاي. كمان الناس اللي بتسمعني علشان بتسمع فيديوز تخليها تتدرب اكتر على how to be a creative math teacher and how to improve his English skills and how to talk with his students. دول بيبقى سهل عليهم جدا ان هم يتعلموا ده لما بيسمعوا الفيديوز ويشوفوا عبارات الانجليش ويقدر يتدرب اكتر لو هو لسه math teacher جديد. طيب we can add the 2 rows together or we can add the 5 columns together. يعني ممكن نضيف الصفين على بعض او الخمس اعمدة على بعض. الصفين كل صف فيه 5، فلو أنا ضفت الصفين هقول 5 plus 5 equals 10. لو أنا ضفت الأعمدة each column has 2 eggs، كل عمود فيه بيضتين، فبالتالي أنا هقول 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 5 times so equals 10. Think of one of the addition sentence for this 2 by 5 array. Once you have an idea raise your hand. teacher بيقول لهم فكروا لما تجيلك الفكرة ارفع ايدك. طبعا زي ما قلنا 5 plus 5 equals 10 or 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 10. هننتقل دلوقتي للستودنت book page lesson 114 وبيقول له في الستودنت book
Write 2 repeated addition sentence for each array. اكتب لي عبارتين بيمثلوا ال repeated addition الجمع المتكرر للأشكال اللي موجودة قدامكم دول. أول حاجة عندي هنا الكيوب اللي موجود قدامنا ده، المكعب الألعاب اللي الولاد تلعب بيه، أو الكيوبويد اللي موجود قدامنا ده. في نتوءات كده بتمثل array، وفي عندي 2 rows، في عندي 2 rows 3 columns. So we can say 2 plus 2 plus 2 or 3 plus 3. Excellent. 2 plus 2 plus 2 equals 6. 3 plus 3 equals 6. In this window we have 2 columns and 4 rows. عندنا 4 صفوف وعمودين، فبالتالي لو أنا هستخدم الصفوف في repeated addition هقول 2 plus 2 plus 2 plus 2. لو أنا هستخدم الcolumns هنقول 4 plus 4 equals 8. هنا احنا استخدمنا الcolumns الأول وبعدين الروز. أهم حاجة ان انا ابقى فاهم كويس جدا ان لو انا حابب ان انا اسمي الاري الاولانيه دي هنقول ايه؟ excellent. هنقول 2 by 3 array، مصفوفه 2 في 3 لان فيها صفين و3 اعمده. طب لو انا عايزه اسمي المصفوفه التانيه دي اسميها ايه؟ well done. هنسميها 4 by 2 array، يعني مصفوفه 4 في 2. 4 by 2 array. Another questions inside your student book. في كتاب المدرسة موجود كمان لسه شكل الوافل ده الموجود عندي. موجود كمان هنا sweets. ما علينا، أهم حاجة إن في array. الarray دي عبارة عن rows و columns. تعالوا نعد كده columns 1 2 3 4. تعالوا نعد rows 1 2 3 4. So this is 4 by 4 array. 4 by 4 array مصفوفة 4 في 4 لأن فيها 4 صفوف و4 أعمدة. So we can say 4 plus 4 plus 4 plus 4 equals 16 or 4 plus 4 plus 4 plus 4 equals 16. هنا جمعنا الروز وهنا جمعنا الكولمز. طيب another shape. في عندي colored sweets كده، حلويات ملونة. موجود فيها ايه؟ موجود عندي كام row؟ 1 2 3 4 5. 5 rows. How many columns؟ 1 2 3. So this is excellent. 5 by 3 array. 5 by 3 array يعني مصفوفة 5 في 3. ببدأ بالصفوف الأول. لما أجي أسمي المصفوفة ببدأ بالصفوف الأول وبعدين أقول باي الأعمدة. الصفوف عندي 5، الأعمدة 3، يبقى بقول عليها 5 by 3 array. طيب ممكن نعمل ازاي repeated addition هنا؟ ممكن add 3 to itself 5 times or add 5 to itself 3 times. 3 plus 3 plus 3 plus 3 equals 15 or 5 plus 5 plus 5 equals 15. سواء أنا ضفت الكولمز أو ضفت الروز لازم الناتج في النهاية يكون the same. ده كده كان الجزء اللي موجود في الستودنت بوك، لكن في جزء خاص بالرeflection في الليسون ده. بيقول reflect on your learning, then look around the classroom and find an array. Draw it below and explain how you know the object or image is an array. ايه الكلام ده؟ معناه ان هو بيقول له انظر حولك في الصف اللي انت موجود فيه وحاول تدور على حاجة تصلح انها تكون array مصفوفة. هيبدأ الولاد يكتشفوا كده وتسمع منهم الاستجابات. هيقولوا الديسكات اللي احنا قاعدين عليها دي بتمثل array لأنها موجود عندي حوالي 5 6 7 صفوف وكل صف فيه 3 أعمدة، فدي تعتبر array. تبدأ تسمع منهم وتخليهم يرسموا ويوضحوا ازاي هي array. ادي شكل الديسكات اهو. فبالتالي ال student seat are arrayed because they consist of rows and columns. ده التوضيح اللي هما الجزء الثاني من السؤال او الاكسبلين بتاعهم، الشرح بتاعهم how the object or image is an array، ان هي مكونة من صفوف ومن أعمدة علشان كده تعتبر array. ده كان الجزء الخاص بالرفلكشن
reflection في lesson 114. أنا مش حابة أطول قوي في الليسون ده، مش حابة أفضل أجيب أفكار كتير لأن أكيد أنا هديله حقه في فيديوهات المراجعة الخاصة بالترم ده، ولكن هننتقل دلوقتي حالا للlesson 115 آخر lesson في فيديو النهاردة. خليكم معايا. Lesson 115. Our key vocabulary in this lesson: array مصفوفة، column عمود، equal addend أعداد مضافة متساوية، row صف. Today we are going to warm up by creating human arrays. Remember rows go from left to right and columns go up and down. بنفكر الولاد إن الأعمدة بتكون من أعلى وأسفل، ولكن الصفوف دايما from left to right من اليسار إلى اليمين هي دي الروز، لكن الكولمز اللي هي الأعلى من أعلى لأسفل هو ده الكولم. طيب لو أنا كتبت لكم على البورد 4x2 فهمت إيه من 4x2 اللي أنا كاتباها دي؟ برافو عليكم، انا سامعاكم حبايبي اللي متابعيني واللي بيفضلوا يبعتوا لي الاجابات واللي بكرمهم في نهايه كل شابتر. برضو الشابتر ده هعمل لكم شهادات تقدير لكل الناس اللي هتجاوب الاسئله من اول lesson 111 لحد lesson 120. النهارده نزل على القناه lesson 111 112 113 في فيديو واحد، وكمان بعون الله لو لحقت هنزل الفيديو ده النهارده على القناه بحيث ان انتوا يبقى عندكم كل دروس الترم وتقدروا تذاكروها وتراجعوها براحتكم وتستوعبوها قبل ما نبدأ سلسلة المراجعات والامتحانات. 4x2 معناها array with 4 rows and 2 columns، يعني عندي 4 صفوف وعمودين. طيب work with your group to build a 4x2 human array. Some members of your group will not be part of the array. Once you have formed your array, sit on the floor. يعني ايه الكلام ده؟ ده الاوردر اللي بيديه التيتشر للستودنتس، بيقول لهم حاولوا ان انتوا تقوموا كمجموعة وتكونوا لي دلوقتي من نفسكم مصفوفة 4 في 2. في بعض الافراد منكم مش هيكونوا جزء من المصفوفة دي، اول ما تخلصوا وتكونوها اجلسوا في اماكنكم. طبعا الكلام ده هيطبقوه الولاد ان هم هيتحركوا ويبدأوا يعملوا 4 صفوف، كل مجموعة تعمل 4 صفوف، وكل صف هيكون فيه 2 واقفين ورا بعض، واقفين في وش بعض، ايا كان شكل الاري اللي هم بيخططوا لها. ولكن لو خططوا لها صح هيعملوا 4 صفوف وكل صف هيكون فيه 2. طيب بعد ما طبقوا الكلام ده لازم التيتشر يديهم التعزيز المناسب ليهم ويقول لهم great work, excellent, well done, we are going to practice one more together. This time each group will create their own array. Decide how many rows and columns you want in your array and then build a human array to match. When you are ready, sit on the floor. المرة دي التيتشر بعد ما يديهم التعزيز هيقول لهم أنا دلوقتي هسيب لكم الفرصة إن انتوا اللي تحددوا الأري الخاصة بيكم وتطبقوها لوحدكم، وبعد ما تخلصوا بتجلسوا في أماكنكم. طبعا ممكن مجموعة تقول 3x2، مجموعة تقول 2x2، مجموعة تقول 2x4، مجموعة تقول 5x3، 5x2، أيا كان الفكرة اللي هم حابينها، بس أكيد هيبدأوا يفكروا في نطاق العدد اللي مرتبط بالمجموعة علشان ما يختاروش عدد كبير ويكون في ناس مش عارفين يجيبوها تكفلهم الكلام ده. بعد ما يبدأوا يلعبوا ويجلسوا في أماكنهم ويستمتعوا ويفهموا كويس جدا إن الأري دي روز وكولمز وأنا بسميها إزاي، وبيبقى الفور دي بتدل على الروز والتو دي الكولمز، فبالتالي يقدروا يحددوا كويس جدا الأري. هنبدأ بقى ننتقل لجزء الأبلاي اللي موجود في الستودنت بوك. في الليسون 115 موجود في الستودنت بوك كده، الجزء ده موجود في الكتاب وده تحتيه في البيج اللي بعدها على طول، لكن انا حطيتهم جنب بعض علشان نعرف نشتغل وتبقوا مستوعبين احنا بنعمل ايه. بيقول one partner rolls one die to find the number of rows.
هنجيب داي حجر النرد، ويا ريت التيتشر هنا يصمم بكرتونة كده، كرتونة مش هتحتاج أدوات كتير. انت هات كرتونة عادي، غلفها عادي جدا بورق أبيض، واكتب عليها 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6، أو اعمل النقط دي بتاعة الداي بحيث إنها تبقى عاملة زي حجر النرد. هتسيب الولاد يرموها، هيستقر على الوجه الخارجي بتاعها العدد ده هيبقى هو عدد الروز الصفوف. بعد كده the other partner زميله هيبدأ يرمي الداي مرة تانية. rolls one die to find the number of columns. هيظهر عدد على الوجه العلوي، هيستقر على العدد ده، هيبقى ده عدد الكولمز. كده احنا رمينا أول رمية وجبنا عدد الروز، تاني رمية جبنا عدد الكولمز الأعمدة. Write the array you rolled below rows by columns. هنبدأ بقى نسمي الاري بالروز by columns، يعني بنقول الصفوف الأول by الcolumns اللي هي الأعمدة. Draw the array on your grade. Draw the array، هنبدأ نرسم الاري هنا. Try to think of the best place to put your array so you can fit more arrays on your grade. يعني حاول ان انت بقى تظبط نفسك وما توسعش قوي كده وتنسى نفسك، لان انت لسه هتعمل رميات كتير وهترسم arrays كتير هنا، فخلي بالك ان انت تبقى محددة تماما ودقيقة علشان تقدر ترسم او تمثل اكبر عدد ممكن من المصفوفات. Color and label the array on the grade. يعني هتبدأ تلونها بقى. Write one addition sentence for the array. ممكن تمثل عن الاري بعبارة addition أو repeated addition، واحدة منهم مش الاتنين. طيب هنبدأ ناخد أول example معانا كده. هو حدف الحجر طلع عنده 6 by 5. 6 by 5 يعني أول مرة رماه طلع 6، زميله رماه طلع 5. 6 by 5 يبقى 6 rows and 1 2 3 4 5 6 rows and 5 columns. 1 2 3 4 5 columns. عشان كده بنسمي الاري دي 6 by 5. نقدر نعبر عنها ازاي؟ add 6 to itself 5 times، يعني نضيف ال 6 لنفسها 5 مرات هيديني الناتج 30. طيب كده أنا عملت إيه؟ كده أنا مثلتها ولونتها وكتبت اسمها. وطبعا في الأول رميت الرمية الأولى طلع 6، رميت الرمية التانية طلع 5، بعد كده سميتها 6 by 5، بعد كده رسمناها وبعد كده لوناها وبعد كده كتبنا الاديشن سنتنس. كده أنا عملت ال6 خطوات اللي هو طالبهم مني. كمان example كده، لو أنا رميت الحجر تاني طلع عندي 2 اللي هو الداي، 2 في الروز يبقى 3 في الكولمز. رمية تانية الداي طلع عنده 3 على الوجه العلوي، يبقى الاري دي اسمها 2 by 3. كده رمى الرمية الأولى طلع 2، رمى الرمية التانية طلع 3، بعد كده كتب اسم الاري 2 by 3. draw the array هنبدأ نرسمها. 2 by 3 اهم، ادي 2 وادي 3 columns، 2 rows 3 columns يعني صفين و3 أعمدة. كده اترسمت الاري بتاعتنا. بعد كده color لوناها، بعد كده write one addition sentence. هنبدأ نكتب هنا addition sentence. اللي هيكتب 3 plus 3 equals 6 ده كلام مظبوط، واللي هيكتب 2 plus 2 plus 2 equals 6 ده برضو كلام صحيح. لسه مكملة الإكزامبلز موجودة كتيرة. طبعا احنا لو قلنا رمى الحجر تاني وطلع عنده 5 by 1 يبقى هيبدأ يعمل 5 rows زي ما انتم شايفين 1 2 3 4 5، لكن كولمن واحد بس، عمود واحد بس، فبالتالي ممكن يعبر عنها ان هي 5 بس، يعني بتتضاف على نفسها 5 بس ما ضفناهاش على حاجة. لكن ممكن نقول 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 5، دي برضو إجابة صحيحة. طيب لو بدلناها بقى ورمى تاني الحجر، رمى الحجر طلع عنده على الوجه العلوي ورماه تاني طلع عنده 5 في المرة التانية، يبقى المرة دي 1 by 5. تفرق ايه 5 by 1 عن 1 by 5؟ 5 by 1 كان فيه 5 صفوف وعمود واحد، لكن 1 by 5 صف واحد وخمس أعمدة اهو، صف واحد وخمس أعمدة 1 2 3 4 5. معنى كده ان انت يا مس دايما بتأكد لنا ان شكل كتابة الاري rows by columns، صفوف by أعمدة. ممكن نعمل الاديشن ازاي؟ نقول 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 5.
رمى تاني النرد طلع عنده 3، رمى رمية كمان طلع عنده 4. 3 باي 4 معناها ان انا محتاجة 3 rows 4 columns، 3 صفوف و4 أعمدة. 3 صفوف و4 أعمدة ممكن نمثلهم هنا اهو، ادي صف التاني التالت و4 أعمدة، ادي 1 2 3 4، كده مثلنا 3 باي 4. طيب الاديشن بقى نكتب ايه؟ 3 plus 3 plus 3 plus 3 equals 12 or 4 plus 4 plus 4 equals 12. both are right، الاتنين صح. طيب تقدر بقى الولاد تلعب في البيت، تفضل ترمي، طلع عندها 5 في الرمية الأولى 6 في الرمية التانية، يبقى 5 باي 6 يعني هترسم 5 صفوف و6 أعمدة وتعبر بمسألة الجمع. تعمل رمية كمان رمية يطلع عندها 4 باي 2 يعني 4 rows 2 columns 4 صفوف وعمودين. بس تاخد بالها وهي بتمثل في الرسم ان قدر الإمكان تبقى فات عشان المكان يكفيها. ادي 4 صفوف وعمودين، 4 plus 4 equal 8 أو 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 8. both are right، الاتنين دول صح. رمت كمان رمية طلع عندها 2، في الرمية اللي بعدها طلع برضو 2، يبقى دي بنسميها 2 by 2 array، يعني مصفوفة 2 في 2 فيها صفين وعمودين. صفين وعمودين 2 في 2. الاديشن بتاعتنا هتكون 2 plus 2 equal 4 or 2 plus 2 equal 4. برضو زي ما اتفقت معاكم ان علشان نسمي الاري بشكل صحيح لازم ابدأ في التسمية بالروز الاول وبعد كده الكولمز. الرسمة بتاعتي بتكون عبارة عن عدد الصفوف في عدد الأعمدة. المطلوب عندي هنا في الكتاب ان انا ارسم والون واحدد اسم الاري بتاعتي واستخدم عبارة واحدة من عبارات repeated addition. ده كان lesson 115 وبكده احنا وصلنا لنهاية فيديو. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم. لو الحلقة عجبتكم ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو دلوقتي حالا وتكتبوا لي تعليقات تشجعني اكمل معاكم. مستنياكم الفيديو الجاي. اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.